السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي تلاميذ السنة الثانية إعدادي مسلك دولي، مرحبا بكم. Donc nous allons continuer notre cours, la théorie de la tectonique des plaques. Donc on va commencer par la notion de plaque lithosphérique. Alors c'est quoi une plaque lithosphérique? La plaque lithosphérique est une portion de la surface du globe terrestre, rigide, relativement stable, limitée par une ceinture constituée de séismes et de volcans actifs. إذن la plaque lithosphérique هي عبارة عن واحد لا بورسيون قطعة de la surface du globe terrestre، يعني قطعة من سطح الأرض. كيف دايرة هاد لا بورسيون هادي؟ ريجيد يعني أنها يعني صلبة، relativement stable يعني نسبيا هادئة، limité par une ceinture constituée de séismes يعني أنه كيحيط بها واحد الحزام مكون من يعني اللي كيكونوا فيه زلازل، يعني أنها محاطة بأنشطة زلزالية et de volcans actifs، وكذلك براكين اللي هي active يعني نشيطة. إذن هذا هو لا بلاك ليثوسفيريك. كما كتلاحظوا معايا هنايا هذا لو دوكيمون كي ريبريزونت لا سيرفاس تيريستر ديكوبي اون بلاك تكتونيك. دونك غادي نشوفوا علاش كنتكلموا على اون بلاك تكتونيك وحنا قلنا بلاك ليثوسفيريك. اذا نشوفوا بعدا شنو هما هاد لي بلاك اللي عندنا. كما كتلاحظوا دي زيكزامبل، مثلا لا بلاك نور امريكان مثلا اللي هي هذه اللي مكونه من الامريك دو نور، وكذلك يعني كما كتشوفوا عندنا اون بورسيون من يعني لوسيون اتلانتيك، وعندنا مثلا لا بلاك باسيفيك اللي مكونه يعني من لوسيون باسيفيك. عندنا بلاك دو ناسكا، بلاك سود امريكان، لا بلاك افريكان، بلاك اورازيك، بلاك انديان، لا بلاك ارابيك اي لا بلاك انتاركتيك. دونك هادو دي زيكزامبل ديال دي بلاك اللي هما ليثوسفيريك او بيان تكتونيك. اذا كل قلنا مثلا خدينا مثال ديال لا بلاك افريكان، شنو هي اون بورسيون يعني أنا واحد القطعه كيف قالوا لنا يعني ريجيد ريلاتيفمون ستابل، ولكن خطرت البال قال لك بانها اونتوري بار اون سانتور كونستيتوي دو سيزم اي دو فولكان اكتيف، يعني كيحيطوا بها دي زاكتيفيتي اللي هما سيسميك اي فولكانيك. الوغ اون ديستانغ دي بلاك تكتونيك اوسيانيك. اذا قال لك كنميزوا ما بين دي بلاك اللي هما اوسيانيك يعني محيطيه، يعني مكونه يعني فورمي بار كومبليتمون دو لوسيون، يعني كلها مكونه من المحيط. بحالاش؟ بحال مثلا لا بلاك باسيفيك. هاد لا بلاك باسيفيك مكونه مناش من لوسيون باسيفيك. مثلا عندنا كيف قلنا لا بلاك ناسكا مثلا. دونك ناخذوا نوتر اكزامبل اللي هو بلاك دو ناسكا. هاد البلاك ناسكا اللي هي مكونه من بورسيون من لوسيون يعني لوسيون باسيفيك. اذا هادو كيتسموا دي بلاك اللي هما اوسيانيك. عندنا اوسي دي بلاك اللي هما اوسيانو كونتينونتال، يعني فيهم دو بارتي، فيهم اون بارتي اللي هي اوسيانيك، فيهم لوتر بارتي اللي هي كونتينونتال. بحالاش مثلا تلك لا بلاك افريكان. لا بلاك افريكان مكونه من يعني الكونتينون افريكان، ومكونه من بورسيون مناش واخده واحد البورسيون من لوسيون اتلانتيك. نفس الشيء دونك ميم شوز بور لا بلاك سود امريكان، مكونه من الكونتينون سود امريكان اللي هو يعني هنا لا بارتي كونتينونتال، او لا بارتي اللي هي اوسيانيك هي ديال يعني اون بارتي من لوسيون كذلك اتلانتيك. دونك هادو لا بلاك اورازيك. دونك لا بلاك اورازيك يعني مكونه من الكونتينون اورو ازياتيك اي اون بارتي دو لوسيون Pacifique, donc une partie de l'océan Pacifique. Donc هذا exemple ديال des continents maintenant اللي هما océano-continental. دابا عرفنا شنو هي لا بلاك ليثوسفيريك، وعرفنا شنو هما يعني الانواع ديال هاد لي بلاك ليثوسفيريك. Alors, les plaques lithosphériques se déplacent les unes par rapport aux autres à une vitesse déterminée. يعني قال لك بأن هاد لي بلاك ليثوسفيريك كيتحركوا، لأن قبيله قلنا
هما غير غولاتيفمون ستابل، يعني كاينه واحد الحركيه تتميزوا كذلك بواحد الحركه، دونك كيتحركوا قال لك بالنسبه لبعضياتهم، لانه كما كنشوفوا عندنا بلاك كاينه حداها واحد، يعني بلاك اون اوتر بلاك وحده يعني ماشي بعادين بزاف، دونك مقاربين بعضياتهم ولكن بيناتهم واحد النوع واحد الحركيه. الو قال لك سي ديبلاس ا اون فيتيس ديتيرميني، كيتحركوا بواحد السرعه اللي هي محدده. دونك ainsi on a pu mettre en évidence des zones de divergence. اذا كاينين عندنا دو زون، اما كنلقاو على حسب يعني لو تيب ديال هاد الموفمون هذا. دونك عندنا دي زون دو ديفيرجونس اللي كنسميوهم بالمناطق ديال يعني التباعد، و لي بلاك سيلوان لي زون دي زوتر. يعني هاد لي زون دو ديفيرجونس ملي تسمع زون دو ديفيرجونس بمعنى داك البلاصه فين لي بلاك كيتباعدوا على بعضياتهم. و دي زون دو كونفيرجونس، المناطق اللي كيوقع فيهم لا كونفيرجونس يعني التقارب ديال لي بلاك ليتوسفيريك، يعني او لي بلاك سو رابروش يعني كيتقاربوا لي زون دي زوتر. نشوفوا دونك دي زيكزامبل باش نفهموا. ناخذوا باغ اكزومبل لا بلاك افريكان مع لا بلاك سود امريكان. دونك عندنا كيف كتلاحظوا معايا هنايا هاد لي فليش اون بلو قال لك اش كيعنيو فيتيس ريلاتيف دو ليكارتمون او دو رابروشمون دي دو بلاك، يعني اما هادو اللي بالاحمر ولا هادو اللي يعني بالبلو. هادو كيعنيو بان كاين عندنا رابروشمون، عندنا الوانيومون يعني ديفيرجونس ولا ايكارتمون. دونك تيتباعدوا بشحال كيتباعدوا هاد لي شيفر هادو، مثلا 3.7 في هاد لا زون، وعندنا هنايا كيتباعدوا ب 4 سنتيمتر باغون، يعني 4 سنتيمتر في السنه. هادو مثلا اكزومبل خدينا ديال دو بلاك كيسيلوان. ناخذ مثلا نوتر اكزومبل لا بلاك باسيفيك مع نازكا، كي كتلاحظوا حتى هما يعني سيلوان. دونك هنا 15 18 دونك على حسب لا زون. اذا هاد لا زون هادي اللي هنايا كنشوفوا هاد المنطقه هنايا غادي نعلموها فوالا. دونك هاد لا زون هادي غتسمى اون زون دو ديفيرجونس. علاش؟ حيت هنا فين هاد لي دو بلاك نازكا بلاك باسيفيك يعني سيلوان لي زون دي زوتر. ناخذ دابا دو بلاك كي سو رابروش. دونك دو بلاك كي سو رابروش مثلا لا بلاك سود امريكان مع لا بلاك نازكا. دونك هادو كي يتقاربوا دونك سو رابروش. هنا هي لا فيتيس دو رابروشمون 9. اذا هاد لا زون هادي كتسمى اون زون دو كونفيرجونس يعني منطقه ديال التقارب. وهاد المنطقه كذلك كانت منطقه التقارب كتسمى بلا زون دو سوبديكسيون منطقه التمر. دونك لا زون دو سوبديكسيون ملي تسمعها عارف هي المنطقه اللي فين كيكونوا يعني لي كونت لي بلاك دونك لي بلاك سو كونفيرج ولا سو رابروش. دونك هادشي اللي عندنا بالنسبه لي بلاك على سميناهم تكتونيك. اذا كاين واحد لو موفمون واحد الحركيه، اما دونك ديفيرجونس ولا كونفيرجونس، يعني ان اما لي بلاك سو رابروش ولا سيلوان. Donc on va maintenant chercher l'origine de l'énergie responsable de la mobilité des plaques. يعني شكون اللي كيحرك لينا لا موبيليتي دي بلاك، يعني شكون المسؤول عن الحركيه ديال هاد لي بلاك هادو. اذا les travaux dans les mines et d'autres études prouvent que la température des roches augmente avec la profondeur. اذا بعد يعني الاعمال اللي دات على مستوى المناجم لي مين ومع يعني ابحاث اخرى بينات باش قال لك بان لا تمبيراتور دي روش يعني الحراره ديال الصخور augmente avec la profondeur، يعني انها كترتفع مع العمق. Le document ci-contre donc présente la variation de la température des roches relevées à différentes profondeurs de la Terre. إذن هذا الدوكيمون كيمثلنا la variation de la température en fonction de la profondeur. Donc هنا عندنا la température en degrés Celsius و عندنا هنايا la profondeur en kilomètres. Donc اشنو كنلاحظوا في هذا المنحنى هذا؟ دونك كما كتشوفوا معايا بان la température bien sûr donc augmente avec la profondeur.
دونك كيفاش غادي نعرفوها؟ مثلا ناخدو في عندنا مثلا في 1000 كيلومتر ونقراو دونك تقريبا 1500 دوغري سيلسيوس. نرجعو هنا مثلا دونك راه باينه كيف كتلاحظوا معايا. دونك لا طومبيراتور فايته تقريبا 4000 دوغري سيلسيوس. اذا هذا كيبين بالفعل بان وقت ما تزاد لا بروفوندور حتى درجه الحراره دونك كتزاد. اذا l'augmentation de la température avec la profondeur يعني الارتفاع ديال الحراره مع العمق appelé gradient géothermique كيتسمى ان gradient géothermique. Donc اشنا هو لو gradient géothermique؟ هو l'augmentation de la température avec la profondeur. هاد لو gradient est en moyenne شحال تقريبا 30 degrés Celsius par kilomètre. دونك هذا معدل يعني ديال ارتفاع درجة الحرارة مع العمق. دونك تقريبا 30 degrés Celsius في كل kilomètre bien sûr en profondeur. إذن la température des roches qui constituent le globe terrestre augmente en fonction de la profondeur. دابا عرفنا بأن درجة الحرارة ديال لي روش ديال الصخور اللي كيشكلوا لينا يعني الكرة الأرضية دونك globe terrestre augmente يعني كترتفع مع يعني العمق avec la profondeur ou bien en fonction de la profondeur. Alors l'augmentation de cette température est due à la chaleur produite par la désintégration des éléments radioactifs qui entrent dans la composition des roches. دابا بينا نعرفو اشنو اللي كيخلي ان la température augmente avec la profondeur. قالوا لنا بان هاد l'augmentation شنو السبب ايدي يعني السبب هو la chaleur الحرارة produite par la désintégration des éléments radioactifs qui entrent dans la composition des roches. يعني السبب هو الحرارة الناتجة produite donc par la désintégration يعني عن طريق التفتت ديال العناصر اللي كيتسموا لي زيليمون راديو اكتيف، العناصر الاشعاعيه اللي كتدخل في التركيب ديال الصخور. عندنا هنايا هاد لو دوكيمون كيمثلنا لا راديو اكتيفيتي دي روش. دونك نشوفوا شنو عندنا لي دومين دو جلوب تيرستر. دونك خدينا دو كوش، خدينا لا كروت تيرستر او لو مونطو. دونك لو مونطو سي لا زون بلو بروفوند، يعني الكرة الأرضية مكونة من لا كروت اللي هي كتكون يعني هي الأولى، ومن تحت منها عندنا لو مونطو اللي هو الرداء، ولا كروت بطبيعة الحال القشرة الأرضية لا كروت تيرستر. دونك اشنو بغينا نشوفو هنايا لو فوليوم ديالها، يعني الحجم، يعني بطبيعة الحال في المليار في الكيلومتر مكعب. دونك لا كروت terrestre عندنا دو 4 à 4,5. لا كونتيتي ديورانيوم، يعني اليورانيوم خديناه كاكزامبل ديالاش ديال اليمون راديو اكتيف، العنصر اشعاعي. بنا نشوفو شحال كاين، شحال من مليار طن ديال اليورانيوم اللي عندنا في هاد لي دومين هادو، في هاد لي كوش هادو اللي هما في لا كروت تيرستر او لو مونطو. اذا في لا كروت شحال عندنا 9300 مليار طن، وفي لو مونطون عندنا 25600. دونك شحال مليار طن. شحال كينتجو دابا لا كونتيتي دو شالور برودويت بار مليار جول بار سكوند، يعني شحال الكميه ديال الحراره اللي كتنتج باش الوحده بالمليار جول في الثانيه. اذا في لا كروت تيرستر 9000 مليار جول بار سكوند، وفي لو مونطو 30000 مليار جول بار سكوند. اذا اش لاحظتوا؟ لو مونطو قلنا هو لا زون لا بلو بروفوند، يعني كاينه تحت من لو كروت تيرستر. اذا الكميه ديال الحراره اللي كتنتج في لو مونطو طبيعه الحال تقريبا 3 فوا لا كونتيتي دو شالور برودويت او نيفو دو لا كروت تيرستر. اذا سي نورمال ان لا تمبيراتور اون بروفوندور غادي تكون اكثر من لا سوبرفيسي، يعني اكثر من لا كروت. داكشي علاش دابا درجه الحراره كتزاد مع العمق. اذا il y a augmentation de la température en fonction de la
بروفوندور. دابا فهمنا على شنو السبب ملي كتجي هذيك، علاش كترتفع درجة الحرارة الصخور، لأن هناك ماذا السبب هو هذيك الحرارة اللي كتنتج أو اللي كتجي من التفتت ديال العناصر اللي هي إشعاعية النشاط. الناس اللي ما فاهمينش دونك شنو هي إليمون راديو أكتيف. دونك ليليمون راديو أكتيف هو اللي ملي كدوز واحد المدة زمنية بطبيعة الحال ملايين مثلا السنين، اش كيوقع؟ ما كيبقاش هذاك العنصر بحال اليورانيوم مثلا ما كيبقاش مستقر، كيتحول لعنصر اخر. وهذا التحول ديالو يعني نوتخ اليمون دونك بيان سور شيميك كيسبب كينتج عليه يعني تحرير ديال الحرارة. اذا هذا هو اللي كنسميوه اليمون راديو اكتيف. كاين لي زيليمون كيكونوا ستابل مستقرين، هذوك كيبقاو ما كيتفتتوش مع مرور الزمن بطبيعة الحال. إذا عرفنا بأن دابا لي بلاك ليتوسفيريك اون موفمون، عرفنا بأن شكون اللي السبب. إذا عرفنا كذلك بأنه كاين ارتفاع درجة الحرارة مع العمق، دونك l'augmentation de la température fonction de la profondeur. عرفنا شنو السبب في هاد l'augmentation هو la chaleur produite par la désintégration des éléments radioactifs. هاد les éléments bien sûr qui entrent dans la composition des roches. دونك فهمنا كذلك علاش عندنا في المونطو كتر من لاكروت، لان كميه اليورانيوم اللي كاينه في المونطو كتر من كميه اليورانيوم اللي كاينه في لاكروت. اذا سي نورمال ان لا شالور اللي غادي يعني برودويت au niveau du montant lors de la désintégration de l'uranium sera bien sûr donc plus grande que la quantité d'uranium produite lors de la désintégration de l'uranium du croûte terrestre. Alors, le flux de cette chaleur permet le transfert de la matière solide dans le manteau, des niveaux les plus chauds vers les niveaux les moins chauds, en créant des courants de convection responsables de la mobilité des plaques lithosphériques. إذا هذيك الحرارة اللي كتنتج على مستوى يعني في الداخل ديال الكرة الأرضية اللي قلنا ناتجة على لا ديزانتيغراسيون ديال لي زيليمون راديو اكتيف، اش كتسبب لينا؟ تتأدي للتشكل ديال سكون ابيل لي كورون دو كونفيكسيون، تيارات الحمل الحراري. اذا الحراره اش كيوقع لها؟ هناك انتقال ديال هاد يعني الصخور ملي كيسخنوا دونك في البروفوندور، ملي كيسخنوا هاد لي روش اش كيوقع ليهم؟ تيوليو موان دونس، يعني كيوليو اقل كثافه، بالتالي كيطلعوا كيلقاو دي زون اللي هما موان شود، دونك يعني درجه الحراره اقل. اذا الكثافه ديالهم كتعاود تزاد، كيبردوا وكاد الكثافه كتزاد كيعاوتاني كيهبطوا. دونك اش كيوقع ان ترانسفير ديال لا شالور و تيكري لينا دونك سكون ابيل لي كورون دو كونفيكسيون. وهادي كورون دو كونفيكسيون هما المسؤولين على على لا موبيليتي دي بلاك ليتوسفيريك، يعني مسؤولين على الحركيه ديال الصفائح ديال هاد لي بلاك، الصفائح الصخريه سكون ابيل لي بلاك ليتوسفيريك. اذا دابا كيف كتلاحظوا معايا هنايا او نيفو دو لا دورسال، يعني على مستوى الذروه اش بيكون عندنا؟ دونك غادي يكون عندنا إلوانيومون ديال لي بلاك، يعني لي بلاك غادي يكونوا كيتباعدوا. وفين غيتقاربوا؟ غادي يتقاربوا او نيفو سكون ابيل لي زون دو سبدكسيون، دونك غادي يتقاربوا على مستوى مناطق ديال التمر لي زون دو سبدكسيون. اذا في لا دورسال كيتباعدوا لي بلاك، وفي مستوى لي زون دو سبدكسيون كيتقاربوا. اذا هادو هما جوج المناطق اللي خصكم يعني تكونوا كتعرفوهم، لا دورسال اش كيوقع فيها ولا زون دو سبدكسيون، حيت غتحتاجوهم في لي كور اللي جايين. اذا الى هنا ينتهي هذا الدرس، اشكركم على انتباهكم والى دروس اخرى ان شاء الله. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الاجراءات التاليه: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفورت.